مرحبا، كيفكن؟ الأفكار السلبية كلياتنا بنمر فيها، وكلياتنا في عنا أيام بتكون هي لأوقات أكثر من غيرها. إذا كنتوا حابين تعرفوا كيف بدكم تطلعوا من هي الحالة، خليكم معي واسمعوا هالخمس نصائح يلي إذا طبقتوها بحياتكم ممكن تتحولوا لأشخاص أكثر إيجابية وأكثر إشراقا. أول نصيحة: ابحث عن الحلول وليس عن المشاكل. شو يعني؟ يعني أنا بدل ما أقعد نكش على المشاكل يلي هي موجودة عندي، هاي الطاقة أنا بحولها لأبحث عن حلول. أنا عندي مشكلة هلأ، أوكي، كيف بدي حلها؟ هيدا الموضوع بخليني أفكر تجاه الابتكار والبحث عن طرق مبدعة لحتى حل هذه المشكلة يلي عندي وأقدر أمشي لقدام. بنفس الوقت بيشغلني عن التفكير عنها بطريقة سلبية، لأني مشغول بإني أنا أدور على طريقة لحلها. مثل ما بيقولوا عنا كل مشكلة وإلها حلال، ومجرد ما حلت معك هاي المشكلة، هذا الشيء رح يعطيك إحساس رائع وإحساس بطاقة كتير إيجابية، رح تخليك تمشي لقدام ورح تخليك أكثر تفاؤلا. النصيحة الثانية اللي بدي أقولكم إياها هي كتير مهمة: التدرب على الامتنان. يعني نحن لما بنعود حالنا انه نحن لازم دائما نكون ممنونين للشيء اللي نحن متواجد عنه، لانه بأسوأ الاحوال دائما في شيء ايجابي موجود بحياتك. اذا حاولت او حسيت حالك بمرحله انه انا كتير نيجاتيف، حاول تفكر انه انا شو عندي 3 شغلات هلا انا كتير ممتن لهم، انا كتير بحمد الله انه هيك اليوم صاروا معي او بشكل عام موجودين بحياتي. شو ما كانت هي الشغله، ممكن تكون شغله صغيره، ممكن تكون شغله كبيره. ممكن اقول اليوم انا ممتن لانه الطقس اليوم حلو، أنا ممتن لأنه اليوم شربت قهوتي وانبسطت فيها الصبح. نحن مجرد ما طبقنا هذه الطريقة، العقل رح يتجه للتفكير بالشغلات الإيجابية. مخك رح يجي يحصر الشغلات أو يحصر تفكيره بالشغلات الإيجابية يلي موجودة، وهذا بحد ذاته بيعمل شيفت بالانتقال من المارك بليس يعني أو من السلبية اللي انت فيها لمكان أكثر إشراقا. النصيحة الثالثة اللي حابة لكم إياها هي دائما إنه غير مكانك. مو ضروري تحمل حالك وتروح عطلة طويلة، لا هذا المقصود، لكن مجرد الطلعة من البيت أحيانا تغيير المكان. إذا أنت كنت بشغلك أو بمكان عمل وكل النهار محبوس بمكتب، فاطلع لبرا على الهواء الطلق، امشي، مو ضروري يكون بهدف، امشي، حاول تتأمل بالحياة، حاول تتأمل بالطبيعة، شوف الشمس، شوف الفراشات، شوف الشجر كان انت بتحبه، على مكان فيه مي، على مكان فيه بحرة، على مكان بيعني لك شيء، بيعطيك هدوء، بيعطيك سكينة. المخ بيعمل إعادة شحن. إن شاء الله بنقدر نطلع من هذا الجو. رقم 4 هو البحث عن مشروع. الأفكار السلبية كتير أحيانا بتكون جاية من فراغ. كيف يعني؟ يعني أنا إذا قاعد بالبيت أو أنا مثلا ماني عم بشتغل، ماني عم بطلع، ماني عم شوف عالم، فهذا كتير أحيانا بيخلق وقت كتير فاضي، وهذا الوقت الفاضي ممكن كتير بأحيان يؤدي إلى التفكير بهالطريقة. دائما التفكير بالشغلات اللي ما ظابطة بحياتنا. لهيك نصيحتي لكم: دوروا على مشروع صغير لحتى يشغلكم. أنا اليوم بدي أدهن الحيط بهاي الغرفة، أنا اليوم بدي غير الديكور بهاي المنطقة، أنا اليوم بدي أعمل حديقة خضار صغيرة على البلكون. أي شيء صغير ممكن ياخد من وقتك 2-3 ساعات. الأفضل نبلش بشيء صغير. أنا إذا أنجزته خلال 2-3 ساعات ورجعت خطوة لورا وطلعت قلت واو أنا اليوم شو عملت شغلة كتير منيحة، فهذا رح يعطيني بوش ورح يخليني إني أنا حاول لقدام إني دور أوكي المرة الجاية بكبر المشروع، المرة اللي بعدها بعمل شيء تاني أحسن، وممكن يعطيني إحساس بالإنجاز يكفيني ليومين 3 أسبوع أسبوعين ويشيلني من هاي المنطقة يلي أنا موجود فيها حاليا. النصيحة الخامسة وهي الأكثر تأثيرا أنا برأيي هي الابتعاد عن الأشخاص السلبيين. نحن كبني آدمين بنتأثر جدا بالأشخاص المحيطين فينا، ومثل هيك طاقة ممكن كتير تنعكس علينا. لذلك الأشخاص يلي بتلاقيهم بشكل دائم ومستمر حالة من النكد، من عدم الامتنان، دائما حتى إذا أنت حاولت تخرج وتعمل شيء بيقابلوا بمسخرة، بيقابلوا دائما بأنه حتى يحاولوا يكسروا محاولاتك أنت لما تكون عم تحاول تطلع من هذا الموقف. لذلك هدول الأشخاص بعد عنهم قدر الإمكان. دائما انتبهوا مين الأشخاص الموجودين بحياتكم.
بالعكس تماما، حاول تحيط حالك بعالم إيجابية، بتلاقيهم دائما مندفعين نشيطين، بحبوا يطلعوا، بحبوا يفوتوا، بحبوا دائما تعليقاتهم إيجابية. انت غيرت بشي بيقولوا لك واو، انت عملت شي جديد، فهن من المشجعين والداعمين. هدول الأشخاص دائما بتلاقيهم هن ممكن يجروك انك انت تكون أفضل ويطلعوك من هي الجورة يلي بالمقابل الأشخاص التانيين السلبيين هن قاعدين فيها وعم يحاولوا قدر الإمكان يسحبوك لجوا. عليك حاول تبحث عن الأشخاص المبتسمين، بدوروا دائما على الشيء الحلو بالحياة. وهدول الأشخاص إذا أنت كنت متواجد حواليهم بدون ما تحس وباللاوعي رح تبلش تصير مثلهم. حاولوا تطبقوا هالنصائح وقت اللي فيكم، وشوفوا كيف باللاوعي رح تلاقوا حالكم انتوا أكثر إيجابية وأكثر إقبالا على الحياة. ولحتى أشوفكم المرة الجاية، كونوا بخير وكونوا على أمل، وباي باي.